السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي في الفيديو تاع اليوم راح نديرو طريقة للترويض، وراح نشوفو طريقة جديدة وهي لا سويت تاع لي فيديو اللي جازو، ونقومو بترويض المقنين حيث ها كما راكم تشوفو بدون تجويع. انا مانيش مؤيدين طريقة التجويع. في الفيديو اللي جازت كنا قمنا بالترويض عن طريق هامون بذور الشيا، والان راح هاي لك ترويض بدون اي شيء، وين يكون المقنين تاعنا قد تروض. في الفيديو هذا راح نلعبوا مع المقنين تاعنا، وين المقنين هاي يكون يخاف كما راكم تشوفوا، ونبداو ندريسيوها غير بالعقل، نروضوه غير بالعقل. شوف هاو من الاول كان يهرب، ودوك درجة درجة هاي ليك وين يولي يسوطي في قاع اليدين. نقربلو صباع الدوزيام، نقوم بتقريب الاصبع الثاني هذا وين ما ولاش يهرب. كما تشوفوا هذيك بدون تجويع وبدون بذور بدون اي شيء. نقوم باللعب مع المقنين تاعنا وين يكون دار كونفيونس. وعندنا حاجه مهمه تاني هي المكافاه. كي المقنين تاعك يدير فيك كونفيونس لازم تكافئو، ما كل ما تلعب معاه هكذا ويجي بلا ما يخاف. لي بريفيرونس نعطيولوك شي حاجه اللي يحبها. وين انا جبت هايليك عندي زقوق وعندي بذور شيا وعندي النيجر، ونعطيلو الماكله اللي يحبها. انا المقنين تاعي كيما دار فيا كونفيونس انا تاني نتهلا فيه. دوك شوفوا الله يبارك. وصافي بليزير كي يكون المقنين تاعنا هكذا يدير ما يخافش، يجي يطلع فوق صبعك يلعب معاك، تولي تحس بواحد الاحساس رائع. هذا ترويض تدريجي، ما نروحو بالعقل بالعقل هكذا حتى فين نلحقو الفيديو وين نشوفو نولي نخرجو من لاكاج تاعو واللي يلعب معنا كيما درت لكاع المقانين اللي جازو قبل هذا. كما شفتوا الطريقة الأولى هي راني دارها في فيديو سابقة، أنا نقوم بتعويضها للطلع على اليد باستعمال بذور شيا، ومن ثم هايليك ولينا ولا يطلع على اليد بدون أي بذور وبدون تجويع، خاصة كما راكم تشوفوا هاوليك المنجوار تاعو هاي كاينة الماكلة عنده براقة نورمال، اسمه مانيش مجوعو ماهوش جيعان، هاو طالع يلعب معايا برك كما راكم تشوفوا الله يبارك. هاو يعض فيا، هاو يديكوفري صباطين هاذوما شنو. دوكا نعطيلو شوية زقوقو وندعبو كي نجي نعطيهملو ما نعطيهملوش ديريكت، نهبلوه شوية. ماما شافو سرق حبة الحلف. نديرلو هكذايا. تربلناش تاني، مازال الوقت باش تولي تخرج من الكاجا.
كان خايف يخرج لي من الكاجا. لازم نطلع يدي اون سي جامي هذا. وهاد الطريقة تاع الترويض لازم تكون عندك لا باسيونس باش تستعملها، ماشي اي مربي يقوم بترويض الطير ديالو. كاين اللي يحب هكذا يستمتع برك بالشون، بالصوت تاع الغناء تاع المقنين تاعو، وما يلعبش معاه، ما يعطيلوش وقت. انا نحب كي يكون عندي مقنين، جميع المقانين اللي جازو عليا شغل نسي نروضهم كما يقولوا، ندريسيوهم ونلعبوا معاهم وبالعقل بالعقل. أو ما أمنش. فهمتوا شنو هي الحاجة اللي خوفاتو؟ على كل حال كما شفتوا هذه هي الطريقة اللي راني نستعملها، وجاسبر تكون عجبتكم الفيديو. الى عجبتكم ما عليكم غير تابونيو في الباجة باش في القناة باش كل يوم يلحقكم جديد. وشكرا على حسن المتابعة والإصغاء. نتلاقاو في فيديو واحد اخرى ان شاء الله، وين نوضحوا حاجة واحدة اخرى ولا طريقة اخرى في التربية.